السلام عليكم، شلون المواطنين؟ ان شاء الله بخير. اليوم خلي اشوفكم شو اخلي مع الاومليت. بصل، فلفل اخضر، ال tomato يعني بندوره، طماطه، ايش يسمونها، ماشروم، هذا الفطر المشروم، وهذا ال spinach، هذا بيكن، هذا خنزير، وهذا ham، هذا هم خنزير، هذا البياض مال البيض، وهذا صفار، وهذا fresh هم استعمله. يعني يجي المواطن يختار شي يريد، اخليها هنا واسويها. يعني انا ما عندي مجال اسوي، لانه المناجرية حوالينا، فقلت اصور سريع اشوفكم المكونات. وهي اصلا احنا شو اسمه هسه عطلة الربيع، يعني الطلاب يجون متاخرين. This guy, stupid guy. Look, yeah. Gang shit. Yeah, gang shit. Yeah. He know himself. Gang shit. Yeah. Okay, نشوفكم ان شاء الله. Bye.